باهي، في ال partie هذه باش نجربوا نطلعوا اول مرة données لل Firebase Realtime Database. باهي، ال données باش يكون simple على الاخر، اللي هو name، باش نقعد نطلع في اسمي. باهي، انا نبداو. donc شنو ال projet صغرون فيه؟ fichier index.html و فارغ HTML، juste باش نسميها site names. باش نكتب هنا كعبة h1 names names، وباش ننادي على script fichier اسمه src js-main.js، اللي هو مازال ما تصنعش. باهي، juste نجي نصنع هنا fichier نسميها js js. okay، في وسط ال js نصنع fichier جديد نسميه main.js. okay، توا نحط فيه alert hello، juste باش نثبت اللي اني ناديت عليه بالصحيح. نحلو live server. voilà، hello تخدم régla، donc هذا يخدم مريقل. باهي، donc تو اول حاجة باش نعملها باش نمشي نادي على ال projet Firebase، باش نربط l'application اللي نصنع فيها هذه، باش نربطها، ولا هذه باش نربطها باش بال Firebase. كيفاش؟ باهي، نركح ال console هذه على جنب الساعة. okay، باهي، تو نحلو Firebase. تاك تاك تاك، نحل ال compte بتاعي. كمان به go to console، بعد نتصرف. باهي، donc switch ال compte. voilà، en principe باش يتحل ال compte الثاني. استناو شوية، connexion ضعيفة. voilà، تحل. باهي، صنعنا déjà احنا projet في الفيديو اللي فات سميناه names، mais base de données فارغة ما فيها حتى شيء. donc هنا قلنا نلقى les applications تاعي اللي هي واحدة برك، نحط لوغو تاع config باش نلقى ال lien اللي باش نربط بيه، نلقى deux scripts en fait. باهي، توا باش نحكي عليهم شوية les deux scripts هذا. اول حاجة باش ناخذ الاولاني اللي هو هذا باش نحطه في ال HTML، اما لازم قبل ال JavaScript نحطه. علاش؟ باهي، ال lien هذا الاولاني هو الكود نتاع Firebase اللي يعني باش نستعملو، puisque باش نستعملو في وسط ال JS لازم ناديه قبل، ماشيش ناديه بعد، ناديه قبل خاطر يعني باش نستعملو. باهي، اما هذايا Fire ثبت فيه Firebase-app، هذا ال core نتاع Firebase وحده ما يعمل حتى شيء، لازم نزيد معاه lien اخر. donc هو بيدو، juste في بلاصة ال app نزيدها في بلاصة app نحط database. donc هكا هذا واحدة اخرى نخدمو بها ال database. donc لازمني deux liens، ناخذ الاولاني من ال site من هنا، والثاني هو بيدو كيف هو juste app نبدلها ب database. باهي، نفسر لكم فاست ال lien شوية. قلت لك ال lien الاولاني هو ال core نتاع Firebase ديما نستحقوا له، وال lien الثاني هو الحاجات اللي نستحق لها. مثلا باش نخدم database ندي على ال lien، اما في بلاصة app database، والا authentication. donc authentication en principe هكا، والا cloud storage. donc cloud storage يظهر لي هكا، مانيش sûr منه ال lien هذا، تو نشوفوه. اما ديما هكا اش نعملو، ناخذو Firebase app ونزيدو معاه ال lien اللي حاشنا بيه، في الحالة هذه هي database. voilà، توا عندي السكريبت هذا، السكريبت هذايا مانيش باش ناخذ tag script، juste باش ناخذ الكود اللي في وسطو باش نحطو في وسط ال JS. علاش في وسط ال JS؟ على خاطر عندي فيه ال API key اللي هو هذا ال API key. اي واحد عنده ال API key نتاعي عنده accès لل projet Firebase هذايا. donc ما نحبش نحطه هنا. خاطر اي واحد كي يعمل inspecter l'élément في وسط ال site ويحط inspector باش يطلع له الكود ويولي يقراه لي، واني ما نحبوش يقراه. لما هذا كي نحطه في وسط ال JS، حتى ال JS ينجم يكون اي عبد عنده accès ليه ال fichier .js. اما فما فازة نجمو نعملوها، اما مانيش باش نعملوها pour le moment. نجم ال code JavaScript الكل نفسدو. En fait فما فازة نجم نعملها تولي تصير encryption لل fichier JS الكل، يولي فيه كتيبة داخلة في حيط، اما ال browser يفهمها، وبما فيها ال API key يولي ما عادش يظهر، donc حد ما ينجم يسرقه لي. Donc من الاخر عندي deux liens هذوما حطيتهم في ال HTML، بعدهم ناديت على ال main.js فين باش نخدم خدمتي. في ال main.js حطيت ال Firebase config و firebase.init هذه. به، donc c'est bon، هذه كملت منها. تو نمشي لل database وندخل ال real time database، مازالت فارغه، donc كما قلت لكم مازلت نلقى ال interface هذا حتى لين نعبيها بشويه données. نحط test mode، ثبت لازمني نحط test mode، sinon ما نجمش نطلع، راه لازم تبدا true زوز true، ما كانش ما نجمش نطلع données. به، هنا شنلقى الشجرة هذه نتاع données فارغة، باش نعبيها بشوية بشوية. Donc اول حاجة باش نعملها، bon هما 5 étapes باش نسميهم، باش نبدا ال step الاولى. شنو step 1؟ تقول import Firebase libraries and API key. Donc Firebase libraries اللي هما هذوما الزوز importيناهم déjà، وال API key اللي هي هذه في وسط هذا الكل en fait حاجتنا بها. به، donc step هذه c'est bon تعملت. تو step 2، step 2 باش نعملو فيها؟ نصنعو create database variable. Bon هنا قلت نصنع variable base de données، مانيش باش نصنع base de données خاطر base de données déjà مصنوعه اللي هي هذه، juste باش نصنع variable base de données نستحق لها في ال JavaScript. به، ال step 3، step 3 هي create reference، نشوفوا شنو هي reference بعد. وال step 4، step 4 prepare data باش نحضروا ال données اللي باش نطلعو. و step 5 اللي هي اخر حاجه upload data. به، ولا upload تنجم تكون زوز حاجات، push والا set، وانت تختار، تو نشوفوهم الكل. به، donc قلنا l'étape الاولى مريقله. تو l'étape الثانيه create database. كيفاش باش نصنعو database variable؟ نعمل var والا let. باهي، let هي كيما الفار، اما كان ما تعرفهاش فما فيديو اخرى تنوريها لكم باش نحكي لكم على ES6. ES6 اللي هو تنجم تقول update نتاع JavaScript، فيه حاجات كيما ال let في بلاصه ال var. Donc انا نحب نخدم بال let، تنجم تخدم كيفي ولا في بلاصه let juste تكتب فار. باهي، let database égale firebase.database. Voilà، donc كان هنا صنعت ال variable database اللي نخدم بها. تو باش نصنع ال reference، donc نعمل let ref égale database، انهي database؟ هي ال variable اللي صنعتها هنا. باهي، dot ref ونعطيها string فيها مثلا names. باهي، شنية توا حكاية ال ref هذه؟ ال ref هي اللي باش يطلع تحتها ال données. قلت مثلا اني باش نطلع اسامي متاع عباد، باش نعمل référence نتاعي names، باش بعد كي نطلع ال données باش يطلع تحت غصن متاع شجرة اسمه names، خاطر هنا ال base de données تمشي كل هيك الشجرة ولا كان هي عروق متاع شجرة ولا أغصان متاع شجرة، وكل حاجات باش تطلعهم باش يكونوا ينتميوا للغصن. انت باش تقول شو اسمه الغصن هكايا، وبعد كي تجي تجبد ال données باش تقول له من انا غصن تحب تجبد ال données. وكان هنا سميتو names، تشوف بعد كيفاش باش يظهر لنا هنا names. به، names. تو باش نحضر ال données، données باش نصنع let data اللي هو objet عادي نتاع JavaScript. شن ال objet؟ باهي، تذكير، ال objet ياخو زوز حاجات، key و value، key deux points value. باهي، شنيا key؟ Key مثلا باش نقول name، تقول عليها variable معناها اسم تاع حاجه، و deux points وتحط ال valeur نتاعها. ال valeur نتاعها مثلا ازر، وبعد تنجم تعمل virgule وتعمل حاجات اخرى، مثلا ايميل. Deux points وتحط ether@gmail.com وتنجم virgule اخرى وتزيد تحط données قد ما تحب. اما انا هنا حاجتي كان ب name و ether، donc هذا هو ال données اللي باش نطلعو. وتوا باش نابلودي ال données باش نستعمل pour le moment push. باهي، push شنو تعمل؟ شو تطلع données؟ كيفاش؟ اني données نحب نطلعو تحت ال référence هذه names ولا، donc شنادي على ref. Ref باش نعمل لها؟ باش نطلع données، donc قولها push، ref.push وتاخذ بارامتر. شنو هو البارامتر هذا؟ هو données اللي باش نطلعو. باش نطلع data. تاش ننزل على ال save، مازلت ما نزلتش على ال save، يعني باش ننزل على ال save. كي ننزل على ال save باش يصير؟ Puisque انا حال على ال live server هنا، باش يصير refresh لل page. باهي، كي يحل ال page ال HTML يلقى هذا الكل، يقراه بالكعبة بالكعبة ال navigateur، يخلط ال main.js، باش ينادي على ال main.js، باش يلقى فيه هذا، باش يبدا يقرا فيه بالكعبة بالكعبة ويكزيكوتي. شي يجي مثلا هنا let database باش يصنع variable database. هنا قلت له let ref باش يصنع variable ref. هنا قلت له let data باش يصنع l'objet data. هنا كي قلت له ref.push باش يطلع ال données. Donc en principe دوبا ما نعمل save باش يطلع ال données. تا نجربو save. Donc هذه عملت refresh، voilà ال données طلع. شفت هنا ولات عندي names، فما plus ننزل عليها، plus اخرى، voilà name ether. Donc ال données هذا طلع تحت ال référence names. و puisque بوشيتو بهذه كتيبة bizarre شوية، ما يهمنيش فيها، اما هذا اللي يهمني ال données هذا. تو مثلا لو كان نعمل refresh شي عاود يطلع direct، هاكا عاود طلع لي نفس الحاجة. نعمل refresh مرة اخرى يعاود يطلع ال données. او عملت refresh، هاي رجع، هاي جات، تاخذ شوية وقت ساعات. Voilà. باهي، ما عادش نحبها ديما يبوشي هكا direct. احنا نعرفوا اللي هذه هي ال fonction اللي تبوشي ولا ref.push. Puisque ديما قاعد يطلع في ال données على بعضه، باش نعمل fonction ونادي عليها وقت ما نحب، ما عادش ديما تخدم معناها. Donc نقولوا function باش نسميها submit، و function submit باش تعمل ref.push x تاك. به، so save. هنا عملنا ref.push، اما ref.push موجوده في وسط ال fonction submit. تو اعمل refresh قد ما تحب مش باش تخدم. علاش؟ خاطر ال fonction ما ناديتش عليها، juste صنعتها. Donc هكا ما تغير شيء. تو باش تبدا الامور منظمه، باش نعمل bouton في ال HTML، button باش نسميه upload مثلا، upload. وال button هذا باش نقول له on click égal ينادي لي على ال fonction submit اللي صنعتها في ال JavaScript. Donc submit، save. تنجربوها توا. بين نجم ننزل على ال X باش نفسخ ال données الكل. Voilà تفسخ، juste باش تبدا على نظافة. تو نكليكي، تو refresh قبل كل شيء برشا مرات. Voilà ما طلع حتى شيء كما تفهمنا. اما كي نكليك على bouton upload شي يصير؟ تطلع. Voilà هاي كي طلعت. نعاود upload مرة اخرى، تطلع مرة اخرى. Voilà، donc هذايا كيفاش نابلوديو حاجة simple على الاخر. Juste صنعنا bouton ونادينا على ال bouton، نادي ال bouton كي نكليك عليها تنادي على fonction submit اللي هي في وسط main.js، وال fonction هذه juste تعمل push وال données وكل شيء حاضر. Donc Firebase سهل كما قاعد تشوف فيه بالضبط. الفيديو الجاي باش نصنعو form وباش نابلوديو اكثر données بطريقة منظمة اكثر برشا. اقعد تبع.